لو بتفكر تشتري في العاصمة بس قلقان، هنقول لك في الفيديو ده 3 نصايح هتساعدك تشتري في العاصمة وانت مطمن. نصيحة رقم 1، لو ميزانيتك كويسة بلاش تشتري محل في الدور الأول أو الثاني لو هتشتري في مول مش تجاري، وده علشان مش هيكون أفضل حاجة من ناحية التشغيل. فلو ميزانيتك تسمح اشتري محل في وجه الأرض، لأن ده بيزود سعر المحل على المستوى البعيد، وكمان بيكون أحسن من ناحية عدد الزوار. بس لو هتشتري دور أول أو تاني أو أدوار متكررة اشتري في مول تجاري، لأن ده هيكون أفضل اختيار لو معكش ميزانية الأرض. نصيحة رقم 2، لازم مطور المشروع يعرفك كل المعلومات والعوامل اللي هتساعد على نجاح مشروعك على المدى البعيد، زي مثلا طريقة التشغيل أو الشركة المسؤولة عنه. وكمان في معلومات تانية لازم تعرفها عن المطور نفسه زي سابقة أعماله وغيرها، ودي هنتكلم عنها في فيديو تاني بالتفصيل. قبل ما أقولك على آخر نصيحة، لو عايز تشتري محل وقلقان أو عايز نصايح أكتر، سجل بياناتك وهنساعدك ونقدم لك الاختيار الأنسب ليك ونوصلك للعائد اللي أنت عايزه على استثمارك. نصيحة رقم 3، في حالة انك عايز تاخد محل تجاري للاستثمار لكن ما معكش تمن مساحة كبيرة، ممكن تبدأ استثمارك بمحل صغير، لكن لازم يكون جنب محلات تانية، لأن شركة التشغيل بعد كده بتضم المحلات دي على بعض وبتأجرها. وأخيرا لازم تعرف ان اختيار العقار التجاري الصح هو بداية نجاحك. كلمنا أو سجل بياناتك وهنساعدك تلاقي عقارك. وخليك فاكر ان كل مكان بننصحك تستثمر فيه بنكون واثقين فيه كفاية وبنستثمر فيه احنا كمان.